السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي الطلبة، مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوف فيه تتمة تاع موديل غوشيرش اوبيراسيونيل الخاص بالسيمستر 5. في هاد لا فيديو دي ان شاء الله غنشوفوا واحد لا ميثود اللي هي مهمة، اللي هي لا ميثود سامبلكس، ولكن هاد المرة باغ طابلو. دونك في لا فيديو اللي فات كنا شفنا لا ميثود سامبلكس ولكن بالنسبة لي ماتريس وكيفاش كنخدموا بها، ولكن دابا غادي نشوفوا هاد لا ميثود ولكن بواحد لا فيزيون جديدة اللي غادي نخدموا باغ لي طابلو. دونك فيديو مهم، واحد لا ميثود مهمة كتحط بزاف لي زيكزام، ضروري خاصنا نكونوا فاهمينها وضابطينها مزيان. كل ما عليكم انكم تركزوا معايا ويلا نبداو على بركه الله. دونك بالنسبه ليكزومبل اللي غادي نخدموا عليه في هذا الفيديو هذا هو نفسه ليكزومبل اللي كنا خدمنا عليه في الفيديو اللي فات، باش تعرفوا فقط بانه كيلكو سوا لا ميثود اللي غادي نخدموا بها راه ديما غادي يخرج لينا نفس لو ريزولطا. دونك لا ميثود راها باينه، بالنسبه للطابلو راه باين، وبالنسبه للفونكسيون اوبجيكتيف راه كنا ديجا شفناها وديجا خدمنا بها، يعني ما فيهاش شي مشكل. دونك عندنا بكل بساطه لا فونكسيون اوبجيكتيف اللي هما لي زيكس 1 ولي زيكس 2 اللي هما 40 اكس 1 و 40 60 اكس 2، حيت هما لي برودوي اللي غادي نتجو. وبالنسبه لي زانكوني اللي هما اكس 3 و اكس 4 و اكس 5 لو غيست من لو ستوك ديالنا كنعطيوهم دي زيرو. بالنسبه لي كونترينت عندنا جوج اكس 2 حيت جوج اللي غادي نتجو من اكس 2 وواحد من اكس 1، و اكس 3 لو غيست كيبقى كنعطيه واحد. هادشي هذا كامل خاصو يساوي 70، حيتاش في الاور ديسپونيبل باغ او عندنا 70 ساعه منين جات هاد 70، حيتاش عندنا 7 لي ماشين وكل ماشين كتخدم 10 سوايع. دونك 7 في 10 70، وبالنسبه للماشين الثانيه 4 في 10 40 و9 في 10 90. بالنسبه للفونكسيون اوبجيكت الكونترين الثاني اللي هو واحد اكس 1 حيت بغينا نجو فقط واحد من اكس 1 وواحد من اكس 2 زائد اكس 4 اللي يعطينا واحد، خاص هادشي كامل يساوي 40. دونك هادشي جبدناه فقط من الطابلو، ما كاين حتى شي حاجه جديده. وبالنسبه للكونترين الثالثه واحد اكس 1 زائد 3 اكس 2، ها هي واحد و 3 زائد اكس 5 اللي هو لو غيست خاص يكون كامل كيساوي 90 باردون. وما نساوش بان اكس 1 اكس 2 اكس 3 اكس 4 و اكس 5 خاصهم يكونوا توجور بوزيتيف. دونك الجديد عندنا اللي غادي يكون في هذا الفيديو هذا هو فقط لا ميثود كيفاش غادي نكتبوا هادوك لي فونكسيون ديالنا ولا لي كونترينت. دونك بكل بساطه كما كتشوف الاختلاف الاول انه هنا ما عندناش لي زد، ما عندناش زد وما عندناش لي زيرو ديال لي زد، فقط هاد لي فونكسيون لي كونترينت ديالنا نفسهم كنحطوهم. واللي كانوا دي زانكوني بحال اكس 3 هنا اكس 4 هنا و اكس 5 ما كاينينش كنعطيوهم دي زيرو، وهذا الشيء هذا كامل خاص يكون يساوي 70. بالنسبه للكونترين الثاني واحد اكس 1 زائد اكس 2، ها هي واحد اكس 1 زائد واحد اكس 2، اكس 3 ما عندناش عطيناه زيرو، اكس 4 كاين حطيناه، اكس 5 ما كاينش عطيناه زيرو. هاد الشيء هذا كامل خاصو يساوي 40. بالنسبه للفونكسيون اوبجيكتيف الكونترين الثالث باردون اللي هو واحد اكس 1 كاين حطيناه، جوج اكس 3 اكس 2 حطيناها. دونك بالنسبه لاكس 3 و اكس 4 هادو دي زيرو ما كاينينش، هذاك الشيء علاش عطيناهم زيرو. وبالنسبه لاكس 5 نفس الشيء حطينا اكس 5 في بلاصتو، هاد الشيء هذا كامل كيساوي 90. دونك هذه هي لا ميثود اللي غادي نخدموا بها جديده. دونك هذا فقط درنا واحد الريزومي كيفاش لخصنا هادوك لي كونترينت كاملين. دونك دابا عندنا هاد التلخيص ديالو وعندنا لا فونكسيون اوبجيكتيف ديالنا. دونك الجديد هو ان هاد الشيء هذا كامل غادي نكتبوه سو فورم اون ماتريس سو فورم ان طابلو، ولكن ماشي اون ماتريس اللي غادي يكون على هذا الشكل هذا. دونك بدايه تعرفوا على شنو هما لي سي جي. لي سي جي بكل بساطه هما هاد لي نومبر اللي كاينين في لا فونكسيون اوبجيكتيف ديالنا. عندنا 60 40 60 و4 زيروات، نفس الشيء 40 60 و 4 لي زيرو. دونك الباقي حتى نشوفوا من بعد. بالنسبه لاباز كنحطوا هنا هادوك الاعداد ديالنا اللي هما اكس 1 اكس 2 اكس لي زانكوني ديالنا اكس 1 اكس 2 اكس 3 اكس 4 و اكس 5، وحتى لي بي اي. لي بي اي هما لي زور ديسپونيبل باغ جور. وبالنسبه لاباز في لي لين كنحطوا كاملين يعني خمسه لي زانكوني، وبالنسبه في لاكولون كنحطوا فقط هادوك لي زانكوني اللي عندهم زيرو اللي هما اكس 3 اكس 4 و اكس 5. حيتاش الى رجعنا للفونكسيون اوبجيكتيف نلقاو زيرو في اكس 3 و 0 اكس 4 و 0 اكس 5. دونك لي كويفيسيون اللي هما كيتسموا لي كويفيسيون اللي مضروبين ديما هنا خاص يكون عندنا زيرو، حيتاش باقي ما بديناش لا برودكسيون. دونك اكس 3 اكس 4 و اكس 5 خاصهم يعطيونا دي زيرو حيت مضروبين في زيرو. هذاك الشيء علاش حطينا لي كويفيسيون ديالهم هنا و لا باز ديالهم هنا. دونك بكل بساطه هادو هما لي باز لي كويفيسيون لي سي جي. دابا راه ندخلوا لداخل ونشوفوا هاد الاعداد هادو منين جبناهم. بكل بساطه كلشي كنرجعوا لا فونكسيون اوبجيكتيف ديالنا ولي كونترينت. دونك هنا كنرجعوا لهاد لا فونكسيون اللي كتبنا هنا. عندنا جوج اكس 1
1 اكس 2 1 اكس 3 0 0 0 نفس الاعداد حطيناهم هنا، فقط كنعمرو كنهزو هاد لي مونطو هادو بلا لي زانكوني يعني بلا لي اكس وكنحطوهم هنا. دونك 2 1 1 0 0 70. دونك نفس الشيء هما حطيناهم هنا، ها اكس 1 اكس 2 حتى لبي اي. نمشيو بالنسبه للكونترين الثالث، نفس الشيء كنحيدو هادوك لي زيكس وكنحطو هادوك الاعداد اللي مضروبين فيهم 1 1 0 1 0 40. دونك ها هما نفسهم حطيناهم في الطابلو. ونمشيو للكونترين الثالث اللي هما 1 3 0 0 91. نفس الشيء حطيناهم هنا. دونك حتى لحد الان ما كاينش شي اختلاف كتير. دونك هنا جبنا لي زيكس ان كاملين لي بي اي كاملين حتى لهنا عمرنا هاد لو طابلو هذا كامل. دونك الطابلو هذا كامل من هنا حتى لي بي اي هذا ما عندنا فيه حتى شي مشكل. هادشي هذا كامل يعني ما فيه حتى شي حساب، فقط كنهزو وكنحطو. راه دابا نشوفوا هاد لي سي جي موان لي زد جي هما اللي عندنا فيهم الجديد. كيفاش كنحسبهم؟ بكل بساطه سي ان موان زد ان، يعني كنمشيو بينا نخدمو حنا في هاد لا ميثود هادي. هاد البلاصه هادي هي اللي بينا تخرج لينا. اول حاجه كنمشيو لي سي ان. دونك لي سي هما هادو لي سي. دونك سي ان هي 40، كنشدو 40 كنقصو منها اشنو؟ كنقصو منها الكويفيسيون في لي نومبر اللي كاينين في هذيك لا كولون. دونك حنا بدينا في لا كولون 1، يعني كنشدو هاد الزيرو هذا كنضربوه في هاد الجوج هادي زائد زيرو هذا الكويفيسيون في لي نومبر تاع لا كولون اكس 1، يعني زيرو في جوج وزيرو في واحد وزيرو في واحد. دونك بكل بساطه غتعطينا 40 اللي هي نفسها حطيناها هنا. نمشيو بالنسبه لسي 2 موان زد 2. بكل بساطه كنمشيو حتى هي تنضربوا الكويفيسيون ولكن في لي نومبر اللي كاينين في لا كولون 2، حيت حنا خدامين في لا كولون 2 دابا. دونك 60 اللي هي هادي اللي كاينه في لي سي جي كنقصوا منها 0 في 1 زائد 0 في 1 زائد 0 في 3. دونك غتعطينا 60. بكل بساطه غادي نحطوها 60 في السي جي موان زي جي جديد باردون. دونك وبالنسبه لي سي الاخرين سي 3 و سي 4 و سي 5 راهم نفسهم كيتحطوا. دونك بالنسبه للقاعده الاولى اللي غادي نشوفوا بالنسبه للطابلو الاولاني ديما كنهزو هاد لي سي جي كاملين اللي هنا نفسهم كنعاودو نحطوهم في الخانه التحتانيه. علاش؟ حيت ديما الكويفيسيون تيكون عندنا زيرو، يعني ما غادي يتبدل والو. دونك هذه هي القاعده الاولى. بالنسبه غير باش نقص علينا الخدمه شويه مثلا لكن نفسي اكزرسيس ولا شي اكزامان، دونك ديما كنهزو هاد لي سي جي هادو كاملين وكنحطوهم في الخانه التحتانيه باش كينقصوا لنا الخدمه، حيت ديما كنضربوا في الكويفيسيون اللي هو زيرو، يعني ما غادي يكون حتى شي تغيير كبير. دابا احنا عمرنا هذاك لو طابلو ديالنا. دابا خاصنا نشوفوا لا لين بيفو ولا كولون بيفو. دونك باش نلقاو لا كولون بيفو كنمشيو اون سومي سور لا لين هادي سي جي موان زي جي، يعني غادي نخدمو بهاد لا لين هادي وكنهزو لا فالور لا بلي بوزيتيف اللي هي 60. دونك لا كولون بيفو يعني لا فاريابل اون 30 راه هي 60 اللي هي اكس 2. دونك هادي اكس 2 هي لا كولون بيفو اللي هي لا فاريابل اون 30. وبالنسبه باش نلقاو لا لين بيفو كنمشيو هاد لي بي اي هادو ديالنا اللي هما 70 40 90 كنقسموهم على ا اي. دونك ها هي لا فورمين بي اي على ا اي، ولكن ملي كنجيبو هاد لي ا اي هادي هما لي سميتو لي نومبر اللي كاينين في لا كولون. يعني 70 غادي نقسموها على واحد غادي تبقى هي نفسها 70. غنمشيو 40 حتى هي غادي نقسموها على واحد. علاش هاد واحد هادي؟ حيت هما اللي داخلين في لا كولون بيفو. دونك هذيك لا كولون بيفو كتعاوننا. دونك 40 على واحد غتعطينا 40 و بالنسبه لهنا 90 باقي على اي هنا عندنا هي 3. 90 على 3 تعطينا 30. دونك 30 هي لا فالور مينيمال بالنسبه لا لين بيفو كنهزو لا فالور مين. دونك هي 30. دونك اوتوماتيكمون غادي نمشيو غادي نلقاوها هي اكس 5 حيتاش 30 المقابل ديالها في لي باز هي اكس 5. دونك اوتوماتيكمون راه اكس 5 هي لا فاريابل سورطونت. دونك حنا لقينا لا لين بيفو لا كولون بيفو و لو بيفو اللي هو التقاطع ديالهم اللي هو 3. وبالنسبه لهذا الزيرو هذا كيفاش لقينا تاع لي بي اي؟ بكل بساطه كنشدو هذيك لا كويفيسيون في البي اي ديالهم، يعني 0 في 70 0 الكويفيسيون ولا فالور اللي كي كوريسبوندون هاد البي اي هادي اللي هي 70، يعني 0 في 70 زائد 0 في 40 زائد 0 في 90 اللي غادي تعطينا 0. دونك حنا دابا لقينا لا لين بيفو لا كولون بيفو وعمرنا لو طابلو ديالنا.
دونك بكل بساطه اشنو كنعنيو بلا كولون بيفو؟ يعني هاد لا كولون هادي كامله بحال غادي تميل وغادي طيح في بلاصه هاد لا لين بيفو. يعني هنا الا عندنا 60 بحال غادي نحولوها، وهنا خاصها تولي 60. وهاد اكس 5 هادي غادي نحيدو اكس 5، ما تبقاش اكس 5 ولكن غتولي اكس 2. علاش؟ حيتاش هاد 60 واللي تحتها اكس 2 بحال غادي يطيحوا ولا غادي يميلوا، غادي يتحولوا هنا، غتولي هنا 60 وهنا اكس 2. يعني بكل بساطه هذه هي سميتو لو طابلو، لونسيان طابلو، نديرو نرمزو ليه ب ان لونسيان، وهنا بالنسبه للنوفو ان او. اوكي، غير باش نفرقوا بيناتهم. دونك هذه هي لو طابلو القديم، وهذا هو طابلو جديد. دونك الفوق راه قديم، ودابا هذا الجديد هو اللي غادي نخدموا عليه. دونك لقينا لا لين بيفو ولا كولون بيفو. يعني بكل بساطه نفس الشيء اللي كنا درنا في لا ميثود ماتريسيال. خاصنا واحد لا نوفيل ال 3. هاد ال 3 هادي اللي عندنا هنا دابا في لونسيان طابلو، هادي راه القديمه. حنا بينا واحد لا نوفيل ال 3. بكل بساطه كنشدو هاد لي نومبر هادو كاملين اللي داخلين في ال 3 القديمه وكنقسموهم على 3. علاش 3 بالضبط؟ حيت 3 هو لو بيفو ديالنا. دونك 3 هو لو بيفو، يعني غادي نقسمو كلشي على 3. دونك هاد 3 هذا هو لو بيفو غادي نقسمو عليه. يعني بكل بساطه غادي نمشيو لهاد ال 3 هادي، غنشوفو هنا عندنا واحد. دونك هنا واحد لا قسمنا على 3 غيعطينا واحد على 3. ها هو اللي حنا حطيناه في الطابلو جديد ديالنا. و3 هنا 3 مقسومه على 3 غتعطينا هي واحد، ها هي نفسها حطيناها. 0 على 3 ها هو 0 ما غاديش تغير. 0 على 3 0 ها هو حطيناه. و1 على 3 هي 1 على 3. وبالنسبه ل 90 حتى هي كنقسموها، 90 على 3 هي 30. دونك احنا دابا خرجت لينا لا لين جديده. دونك دابا غادي نبداو نعمرو في هادوك لي نومبر القدام. دونك اول حاجه كنمشيو لا لين 1 لا كولون 1. دونك هاد المونطو هذا غنمشيو لا لين 1 لا كولون 1. دونك غادي نبداو نبداو انطلاقا من الطابلو القديم، وخاصنا نطيحو في المونطو الجديد. دونك بالنسبه لا ميثود اللي كنا شرحناها نفس الشيء بالنسبه اللي من قبل، كنشدو جوج. دونك هذه جوج حيت هي لو نومبر القديم. كنقصو منه اشنو؟ كنقصو منه واحد في واحد على 3. نيجي نعدو واحد. دونك هاد جوج هادي كنمشيو على اليمين ديالها. شنو هو الرقم المقابل لها في لا كولون القديمه؟ هو واحد. ها هو واحد حطيناه هنا، واحد في واحد على 3. منين جينا هذيك واحد على 3، دونك هنا جوج كنهبطوا ولكن كنمشيو لا لين جديده اللي هي هاد واحد على 3. دونك فاش كنمشيو على اليمين كناخدو لا فالور القديمه، ولكن فاش كنهبطوا لتحت كناخدو لا فالور جديده اللي هي 1 على 3. دونك اوتوماتيكمون غتعطينا 5 على 2. يعني غادي نبدلو هاد جوج هادي ب5 على 3 اللي هي حطيناها هنا. دونك هذا هو الطابلو الجديد حنا غاديين كنعمرو فيه. نمشيو دابا بالنسبه لا لين جوج لا كولون واحد، يعني هاد واحد هذا. دونك بنفس الطريقه واحد غادي نقصو منه اشنو؟ المقابل ديالو على اليمين في لا كولون القديمه اللي هو واحد، ولكن غادي نضربو هذاك واحد فاش في المقابل ديالو لتحت في لا لين الجديده اللي هي خرجناها اللي هي 1 على 3. دونك هاد واحد هذا الا مشينا هبطنا غنبقاو هابطين حتى نوصلو المقابل ديالو في لا كولون الجديده، حيتاش 1 على 3 غادي يعطينا 2 على 3. دونك غادي نبدلو هاد واحد ب 2 على 3 هي نفسها اللي كنا حطينا هنا. ها هي كنحنا دابا غادي كنعمرو في الطابلو الجديد ديالنا. دونك نزيدو نهبطو لتحت. هاد واحد هادي راه ديجا بدلناها، ديجا عطاتنا 1 على 3 المقابل ديالها. نمشيو دابا لهاديك 40، ولا نخليو لي سي جي موان زي جي هما الاخرين. نمشيو دابا لا لين 1 لا كولون 5. دونك قبل ما نمشيو لا لين 1 لا كولون 5، دونك هاد اكس 1 هذا كامل احنا بدلناه. كان 2 1 1 ولا دابا 5 على 3 2 على 3 1 على 3. دابا نمشيو لاكس 2. اشنو كنا قلنا بالاكس 2؟ ان فوا كنلقى هاد 3 هادي بدلناها باش بواحد حيتاش قسمناها على 3 حيتاش هادي هي لا لين جديده. قلنا ان فوا كيخرج لينا لو بيفو القديم 3 ولا دابا واحد، اوتوماتيكمون هذاك الشيء اللي من فوقه كيولي زيرو واللي تحته كيولي زيرو. يعني هنا خرج لينا واحد، الفوق هنا غادي يكون زيرو زيرو، والتحت منه حتى هو زيرو. يعني هذا فقط واحد لاستيوس اللي كتنقص علينا الحساب، سواء حسبتيها ولا ما حسبتيهاش ديما غادي يخرج لك زيرو. نمشيو دابا بالنسبه لاكس 3. اش قلنا بالنسبه لاكس 3؟ الا مشينا لا نوفيل لين بيفو اللي هي هاد زيرو هادي، يعني الا خرج لينا في هاد لا لين بيفو زيرو راه اوتوماتيكمون كنهزو نفس لا كولون
نفس لي نومبر اللي كاينين مثلا في هاد اكس 3 القديمه 1 0 0 1 نفسهم كنحطوهم ما غادي يتبدل فيهم والو. هذه كذلك استيوس باش كتنقص علينا الخدمه. دونك الا مشينا للاكس اللي حداه غنلقاو حتى هو زيرو، يعني في هاد لا نوفيل ال 3 خرج لينا زيرو، يعني غادي نهزو هذيك اكس 3 القديمه كامله غادي نعاودو نحطوها، يعني ما غادي يتبدل والو. اما الا مشينا هنا غادي نلقاو هنا عندنا واحد، الا مشينا المقابل ديالها خرج لينا واحد على 3 حيتاش هادي داخل في لا نوفيل ال 3. دونك واحد على 3 يعني غادي تغير هادوك الارقام اللي فوقها والارقام اللي تحتها. دونك نبداو اولا بلا لين 1 لا كولون 5 اللي هو هذا ال 1 الكولون 5 اللي هو الزيرو هذا. غنمشيو نشدو زيرو غادي نقصو منه اش زيرو ناقص، غنمشيو المقابل ديالو في لا كولون القديمه اللي هو واحد، فاش في المقابل ديالو في لا لين الجديده هي واحد على 3 نفس الشيء غادي تعطينا ناقص واحد 3، يعني هاد زيرو هذا ما غاديش يبقى ولكن غادي نبدلوه بناقص واحد 3 اللي ها هي حطيتها هنا. نمشيو بالنسبه لا لين 2 لا كولون 5 يعني هاد زيرو هذا نفس الشيء غنشدو هاد زيرو نفسه غادي نقسم منه المقابل ديالو على اليسار في لا كولون القديمه اللي هي واحد، في المقابل ديالو على لتحت في لا لين جديده اللي هي واحد على 3. دونك هاد واحد على 3 ديما كتبقى فيكس حيتاش تابع لا كولون كامله. غادي يخرج لنا ناقص واحد 3، يعني غادي نبدلو هاد الزيرو هذا ما غاديش يبقى وتولي بلاصتو ناقص واحد على 3. دونك وبالنسبه لهاد واحد 3 راه هو ديجا جديد ما فيه ما يتجدد حيتاش كان ديجا حسبناه في ال 3 لا نوفيل ال 3. يعني حنا دابا عمرنا الطابلو ديالنا، عمرنا هذاك الشيء الكامل الوسطاني، بقاو لينا فقط هادوك لي باقي ولي سي جي موان زد جي. نمشيو دابا الان لا لين واحد الكولون السادسه اللي هي هاد 70 هادي، حيتاش لا لين 1 لا كولون 6 باردون. دونك هنا عندنا 70 غنشدو 70 ها هي نفسها غادي نقصو منها اشنو واحد في 30. منين جينا هاد واحد 70 المقابل ديالها على اليسار هي واحد، فاش في المقابل ديالها لتحت في لا لين جديده اللي هو 30 حيتاش 30 داخل في لا كولون جديده. دونك 70 ناقص 31 غتعطينا 40، يعني غادي نحيدو هاد 70 هادي وغادي يولي في بلاصتها 40 ها هي حطيتها هنا. نمشيو بالنسبه نشوفوا اللي تحتها اللي هي لا لين 2 لا كولون 6 عندنا هنا 40، يعني بكل بساطه 40 ناقص واحد اللي هو المقابل ديالو، فاش في المقابل ديالو في لا لين جديده اللي هي 30. دونك 40 ناقص 31 غتعطينا 10. دونك غادي نحيدو هاد 40 هادي وغادي نعوضوها ب 10. وبالنسبه لهاد 90 هادي راه كنا ديجا خرجت لينا اللي هي المقابل ديالها اللي هو لا فالور ديالها في الطابلو الجديد اللي هو 30 حيتاش كنا ديجا حسبناها في لا كولون جديده. دونك ما كاين حتى شي تغيير غادي تبقى هي نفسها. دونك احنا دابا سالينا الطابلو ديالنا بقاو لينا فقط لي سي جي موان لي زد جي. دونك بالنسبه للسي 1 موان زد 1 هاد باش نعمرو هاد الخانه هادي اشنو غادي نمشيو للسي 1 اللي هو نفسهم اللي كنا ديجا خدمنا من قبل. هنا ديما كيبقاو هاد لي نومبر غالو ديما ما كيتبدلوش لي سي جي ما كيتبدلوش. دونك غنمشيو 40 ها هي حطيناها غادي نقصو منها اشنو لي كويفيسيون في لي فالور كوريسبوندون لهاديك لا كولون، يعني 0 في 5 على 3 زائد 0 في 2 على 3 زائد 60 في 1 على 3 اللي هي بكل بساطه تعطينا 20 باردون. دونك غادي نحيدو هاد 40 هادي ما غاديش تبقى عندنا وغتولي بلاصتها 20. نمشيو دابا بالنسبه اللي حداهم سي 2 و سي 3 و سي 4. دونك بكل بساطه هاد لي فالور هادو ديما كيخرجوا لينا دي زيرو. علاش كيخرجوا لنا دي زيرو؟ يعني سوا حسبناهم ولا ما حسبناهمش غادي يخرجوا لنا دي زيرو. ناخذوا باغ اكزومبل هادوك سي 2 موان زد 2. دونك بالنسبه للسي 2 موان زد 2 غادي نشدو 60 حيتاش هادي 60 في الاول غادي نشدوها ها هي 60 غادي نقصوا منها اشنو لي كويفيسيون في لي فالور تاع اكس 2، يعني 0 في 0 زائد 0 في 0 زائد 60 في 1 غادي تخرج لينا 0 حيتاش بحال 60 زدناها ونقصناها دونك 0. يعني بكل بساطه غادي نحيدو هاد 60 هادي وغادي يولي في بلاصتها 0. نمشيو بالنسبه للسي 3 و سي 4. بالنسبه للسي 3 غنمشيو هاد لا فالور هادي باردون جو مكسكوز غنمشيو هاد لي فالور الفوقانيين اللي هما بالنسبه للسي جي يعني 0 غادي نقصو منها اشنو 0 في 1 زائد 0 في 0 زائد 60 في 0. دونك غادي تخرج لينا 0. دونك غادي نحيدو من هنا 0 وغادي نعاودوها في هاد البلاصه هادي. دونك كيف ما كتشوفوا بانه بالنسبه لاكس 3 والاكس 4 الى كان خرج لينا بالنسبه لهاد ديك لا نوفيل لين بيفو راه نفسها كنحطوها. دونك هنا
بالنسبه ل L3 الا مشينا ل L3 جديده، يعني كندوي على هاد لي زيرو هادو ها هما باش تبانوا لي. هنا خرج لينا زيرو، دونك غادي نهز هذاك الشيء اللي الفوق كامله، واحد واحد زيرو زيرو، يعني كيف ما كان في الطابلو القديم غادي نهزو نفسو وغادي نحطو في الطابلو الجديد. دونك يعني بلا ما نحسب اكس 3 وبلا ما نحسب اكس 5، دونك هنا اوتوماتيكمون غادي يخرج زيرو زيرو. اوكي، دونك بقى لنا فقط نحسبو اكس 5. دونك اكس 5 بنفس الطريقه غادي نهزو لو سي جي ديالها اللي هو زيرو، غادي نقسم منو هاد لو كويفيسيون هذا في ناقص واحد على 3 زائد زيرو في ناقص واحد على 3 زائد 60 في واحد على 3، يعني الكويفيسيون في لا فالور اللي كتكوريسبوندي هذيك لا كولون اكس 5 اللي هو كل بساطه غتخرج ناقص 20. دونك غادي نحيدو هاد الزيرو هذا من الطابلو القديم وغادي يخرج لنا بلاصتو ناقص 20. وبقى لنا فقط هاد 1800 كيفاش غادي نخرجوها. دونك هنا 1800 لا فالور كوريسبوندون ديالو في لي سي جي هي زيرو، دونك زيرو ناقص زيرو في 40 زائد زيرو في 10 زائد 60 في 30، دونك غادي تخرج لينا 1800. دونك حنا دابا سالينا لو طابلو ديالنا اللي هو على هاد الشكل هذا. دونك هنا حطينا لي فالور كاملين، دونك هنا ما ديوش على باقي باقي ما خرجناهاش. دونك هذا لحد الان من هنا حتى لهنا هادي هي الطابلو ديالنا. دونك هنا السؤال مطروح، واش نحبسو هنا ولا نزيدو نخرجو واحد طابلو اخر. دونك بالنسبه لو سوليسيون اللي عندنا لحد الان اللي هو انه اكس 1 كتساوي 0 و اكس 5 كتساوي 0. علاش منين جبنا هاد لي فالور هادو؟ هنا فقط عندنا اكس 3 اكس 4 و اكس 2. دونك اكس 3 لو كوريسبوند بي ديالها هي 40، وبالنسبه لاكس 4 لو كوريسبوند ديالها بالبي هي 10، و اكس 2 الكوريسبوند ديالها بالنسبه للبي هي 30. دونك واش نحبسو هنا ولا نزيدو؟ وبالنسبه لاكس 4 و اكس 5 السي جي موان زد جي ديالهم خاص يكونوا دي فالور نيجاتيف. دونك هنا يعني باقي ما غاديش نحبسو، خاصنا نزيدو نخرجو واحد طابلو اخر. دونك باش نزيدو نخرجو واحد طابلو اخر خاصنا واحد الكولون بيفو ولا لين بيفو. بنفس الطريقه غادي نمشيو عند سي جي موان زد جي، غادي نهزو لا فالور لا بلي بوزيتيف اللي هي 20، دونك لا كولون بيفو هي اكس 1. وبالنسبه لا لين بيفو كيفاش كنختاروها؟ كنمشيو لبي اي وكنقسموها على ا اي. دونك 40 هي لي بي اي ولي ا اي هو الكوريسبوند ديالو في لا كولون بيفو. دونك 40 على 5 على 3 غادي تخرج لنا 24، 10 على 2 على 3 غادي تخرج لنا 15، و 30 على 1 على 3 تخرج لنا هي 90. دونك غادي نهزو لا فالور مينيمال، دونك 15 هي لا فالور مينيمال اللي كيكوريسبوندون ليها اللي هو اكس 4. دونك اكس 4 اللي هو لا لين بيفو. دونك لقينا لا لين بيفو ولا كولون بيفو، يعني خاصنا نزيدو نعاودو واحد لو طابلو اخر باش نطيحو في لي فالور ديالنا اكس 1 و اكس 2 و اكس 3 خاص يكونوا لي سي جي موان زد جي ديالهم كيساوي دي زيرو. عاد خاصنا نحبسو الخدمه. دونك هذه هي الطابلو ديالنا اللي كنا شفنا قبيله، يعني خاصنا نزيدو نترانسفورمي. دونك بكل بساطه بنفس الطريقه غادي نحتاجو لا نوفيل ال2. دونك كيفاش غادي نخرجوا هاد لا نوفيل ال2؟ غنسدو ال2 القديمه وغادي نقسموها على 2 على 3، حيت لو بيفو ديالنا في هاد اللوكا هذا هو 2 على 3 واللي غادي يكون على هاد الشكل هادي. دونك هادي هي لونسيان طابلو، دونك هذه هي الثانيه، وهذا هو لو طابلو الثالث اللي غادي نخدموا عليه دابا. دونك غادي نشدو هاد ال2 غادي نقسموه على 3. دونك 2 على 3 غادي نقسموها على 2 على 3 غتعطينا هي 1. دونك ما كاين حتى شي تغيير، ها هي 1. 0 على 2 على 3 غادي تعطينا 0. 0 على 2 على 3 تعطينا 0. 1 على 2 3 غتعطينا هي 3 على 2، وناقص 1 على 3 غادي تعطينا هي مقسومه على 2 على 3. 2 على 3 غتعطينا ناقص 1 على 2، و10 مقسوم على 2 3 غتعطينا هي 15. دونك حنا دابا خرجنا لا نوفيل ال2. دونك باش نزربو وما ياخذناش هادشي الوقت، اش قلنا اون فوا كيخرج لينا هذيك لا فالور الكوريسبوند على لا فالور بيفو 0 1 باردون. دونك هنا اون فوا خرجنا 1 يعني هذاك الشيء اللي من فوق غادي يكون 0 واللي تحت منه غادي يكون 0.
يعني بلا ما نفكروا هذه نديروها. نمشيو بالنسبه للرقم اللي حداه. دونك هنا في لا نوفيل ال 2 خرجنا هنا زيرو، يعني نفس الشيء اللي كان في هاد في لونسيان ان اكس 2 نفسو غادي نحطو 0 0 1 0 0 0 1 0، يعني بلا ما نفكر، حيت ديما غادي يخرج نفس لا ميثود سواء حسبتيها ولا سواء حطيتيها. بالنسبه ل اكس 3 بالنسبه هنا كذلك بالنسبه لا نوفيل ال 2 بالنسبه ل اكس 3 خرجنا زيرو، يعني غادي نهزو هاد لا كولون كامله غادي نحطوها نفسها 1 0 0 0 1 وثلاثه الاصفار. دونك يعني بكل بساطه حنا نقصنا علينا بزاف الخدمه، بقات لنا الخدمه فقط بالنسبه لا كولون اكس 4 و اكس 5، وكذلك بالنسبه لي 7 جي موان زد جي، يعني نقصنا علينا بزاف الخدمه. نمشيو دابا بالنسبه لا لين ا لا كولون 4. دونك لا لين ا لا كولون 4. دونك حنا دابا هنا ديما كنبداو من من لونسيان طابلو. دونك حنا دابا هنا لين ا لا كولون 4. دونك هنا بنفس البساطه، يعني هذا الشيء راه غيولي واضح لكم، يعني باين بلا ما نبقى نطول فيه. 0 ناقص 5 على 3 في 3 على 2. دونك 0 الا مشينا على اليسار ها هي 5 على 3 هي المقابل ديالها، ولكن خاصنا نهبطوا لتحت المقابل ديالها في لا نوفيل ال 2 اللي هي 2 على 3. دونك ها هي 2 على 3 غتعطينا ناقص 5 على 2، يعني غادي نحيد هاد الزيرو هذا من هنا وغنحط في بلاصتو ناقص 5 على 2، ها هي محطوطه هنا. نمشيو دابا بالنسبه اللي حداها لا لين ا لا كولون 5. دونك حنا دابا هنا في ناقص 1 على 3 غنشدو هاد ناقص 1 على 3 غنقصو منها اشنو 5 على 3 في ناقص على 1. حيتاش الا مشينا على اليسار غنلقاو 5 على 3 هي المقابل ديالها في لا كولون بيفو، فاش في واحد ناقص 1 في ناقص 1 على 2. حيتاش هنا المقابل تاع اكس 5 في لا نوفيل ال 2 هو ناقص 1 على 3 وغتخرج لنا 1 على 2. دونك بكل بساطه غادي نحيدو هنا ناقص 1 على 3 ما غاديش تبقى وغتولي في بلاصتها 1 على 2. ها هي حطيتها. قبل ما ندوزو لهادوك اللين 2 نمشيو نشوفو لا لين ا لا كولون 6 اللي هما هاد البي هادو، يعني غادي نشدو 40 غادي نقصو منها 5 على 3 المقابل ديالها على اليسار ها هي 5 على 3 في لا كولون، وغنزيدو نضربوها في 15 اللي حيتاش 40 الا مشينا المقابل ديالها في لا كولون لا نوفيل ال 2 غادي نلقاو هي 15، دونك كتساوي 15، يعني غادي نحيدو 40 وغادي نحطو بلاصتها 15. نمشيو دابا نشوفو بالنسبه لا لين 3 لا كولون 4. دونك لا لين 3 لا كولون 4. دونك بالنسبه هنا عندنا فهاد لو زيرو هذا. دونك اولا كنشدو زيرو كنحطوه نفسه ها هو زيرو، كنقصو منه المقابل ديالو في لا لونسيان كولون. دونك هنا عندنا 1 على 3 يعني زيرو غنضربوه في 1 على 3 غادي نقصو منه 1 على 3 في المقابل تاع هاد لو زيرو هذا في لا نوفيل ال 2. دونك الكوفيسيون تاع لا نوفيل ال 2 بالنسبه لا كولون 4 اللي هو 3 على 2. دونك بكل بساطه في الاخر غادي يخرج لينا ناقص 1 على 2، يعني غادي نحيدو هاد لو زيرو هذا في لونسيان طابلو وغادي نحطو بلاصتو ناقص 1 على 2، نفس الشيء اللي كاتب انا في الطابلو الجديد. نمشيو دابا نشوفو بالنسبه لا لين 3 لا كولون 5، يعني هاد 1 على 3، يعني غنشدو هاد 1 على 3 غنضربو في المقابل ديالو في لا كولون اكس 1 اللي هو 1 على 3 مضروب في المقابل ديالهم في لا نوفيل ال 2. دونك هنا هادي اللي هي ناقص 1 على 2، حيتاش دابا حنا خدامين ب اكس 5. دونك في 1 على 2 غادي تخرج لينا بكل بساطه هي في الاخر هي ناقص وهي 1 على 2. دونك نفس الشيء كنظن هنا خطأت، هنا راه زائد ماشي ناقص، حيت المقابل تاع اكس 5 بالنسبه لهاد لو بوين هذا راه هو 1 على 2، يعني وغادي تخرج في الاخر هي 1 على 2. غنحيد 1 على 3 وغادي نعوضها بواحد على 2. وبالنسبه لا لين 3 لا كولون 6 لا لين 3 لا كولون 6 دونك حنا دابا حنا في 30 غنشدو هاد 30 هادي باردو هنا راه 30 غادي نقص منها المقابل ديالها على اليسار هي 1 على 3 في 15. دونك المقابل ديالهم اللي هي 15 نفس الشيء اللي كنت هزيت بالنسبه لا نوفيل ال 2 اللي هي 15. دونك غادي تخرج لينا 25، يعني غادي نحيد هاد 30 هادي وغادي نعوضها ب 25. واخر حاجه اللي بقات لينا اللي هما لي 7 جي موان لي زد جي. دونك بكل بساطه نفس لا ميثود اللي خدمنا من قبل، كنشدو اولا لا كولون 4 لا لين 4 ولا كولون 4. دونك هنا
حنا هنا دابا في كل ما يخص لو نومبر 4. دونك حنا في هاد لو زيرو هذا، دونك كنشد زيرو وكنضرب لي كويفيسيون في لي نومبر كوريسبوندون بالنسبه لا كولون 4. بالنسبه لي سي جي موان لي زي جي كنخدمو ديما بالنسبه لي فالور بالنسبه لو طابلو جديد. دونك غنشدو هاد زيرو هذا الكويفيسيون اولا كنقصو كنشدو زيرو الاولاني اللي هو لو كوريسبوندون بالنسبه لي سي جي. دونك نمسح هادشي كامل. دونك اخر حاجه بقات لينا هما نحسبوا لي سي 4 موان لي زد 4. دونك دابا حنا في لو 4 يعني حنا في لا كولون 4، يعني غادي نمشيو لهاد لا كولون 4 غنشوفوا هاد زيرو هذا اللي جبدناه من لي سي جي. دونك هاد زيرو هذا هو نفسه هذا اللي فوق هاد 4. دونك زيرو كنقصوا منه لي كويفيسيون في لي فالور اللي كيكوريسبوندون لا كولون 4، يعني زيرو في ناقص 5 على 2، يعني كنخدموا بالكولون بطابلو جديد ديالنا، زائد 40 في 3 على 2، زائد 60 في ناقص 1 على 2. دونك بكل بساطه غتخرج لنا ناقص 30. يعني غادي نحيد هاد زيرو هذا اللي كان في الطابلو القديم وغادي نعوضو بناقص 30. نمشيو دابا بالنسبه لسي 4 موان زد 4. دونك حنا خدامين في لا كولون الخامسه. دونك غنشدو هاد زيرو هذا اللي هو تابع للسي جي، دونك نفسو حطينا هنا، غادي نقصو منه لي كويفيسيون في لي لين لي نومبر اللي كيكوريسبوندون لا كولون x5. دونك زيرو غادي نضربها في 1 على 2، زائد 40 في ناقص 1 على 2 ها هي، زائد 60 في 1 على 2 وغادي تخرج لنا ناقص 10. دونك في الطابلو القديم كانت ناقص 20، دابا ولات ناقص 10. واخيرا بقاو لنا 2200. كيفاش غادي نحسبوها؟ بكل بساطه سي 6 موان زد 6 كنشدو هاد لو زيرو هذا اللي كيكوريسبوندي للبي اي كنقصو منه الكويفيسيون في لا فالور اللي كاينه في هاد لا كولون بي اي. دونك 0 في 15 زائد 40 في 15 زائد 60 في 25. دونك بكل بساطه غتخرج لنا 2200. يعني غادي نحيدو هاد 1800 وغادي نعوضها ب 2200. دونك دابا كنشوف هذيك لا ماتريس ديالي اللي مكتوبه، هذيك الطابلو ديالي باردون الثالث اللي مكتوب على هذا الشكل هذا. دونك دابا كنسول السؤال واش نحبس هنا ولا نزيد نخرج شي طابلو اخر. دونك حنا دابا لقينا لي فاريابل دو باز و لي فاريابل اور باز. دونك لي فاريابل دو باز هما x1 و x3 و x4 شحال كيساويو. دونك الا مشينا هنا ل x1 غادي نلقاو حداه، الا مشينا هنا ل x1 كنمشيو اوتوماتيكمون للبي اي ديالو، دونك هو 15. دونك x1 كيساوي 15. بالنسبه ل x2 كنمشيو للكوريسبوندون ديالو بالنسبه للبي اي غادي نلقاو هو 25. وبالنسبه ل x3 كامل كنمشيو للبي اي ديالو كنلقاو هي 15. دونك لي فاريابل دو باز كاملين خارج لينا دي فالور بوزيتيف، ولكن سي جي موان لي زي جي ديالهم هادو راهم نيل. دونك لحد الان الشرط الاول تحقق، لي في بي لي فالور دو باز x1 و x2 و x3 هما دي فالور بوزيتيف، ولكن لي سي جي موان لي زي جي ديالهم نيل. دونك لحد الان مزيان. نمشيو نشوفو الكونديسيون الثانيه، واش x4 و x5 دي فالور لي كوفيسيون ديالهم دي فالور نيجاتيف؟ وي. دونك هنا الا مشينا ل x4 الا رجعنا للزي جي ديالو غادي نلقاو خارجنا 30، دونك ناقص 30. وبالنسبه ل x5 راه لي كوفيسيون ديالهم بالنسبه لي سي جي موان لي زي جي ناقص 10. اوكي مزيان. دونك x5 x4 و x5 ما عندناش لي بي ديالهم غادي نعطيهم 0. دونك هذا يعني انه هنا غادي نحبسوا الخدمه. دونك بكل بساطه سور لا لين سي جي موان زد جي هاد لا لين ديالنا on a que les valeurs négatives correspondant aux variables hors base. دونك بالنسبه لي فاريابل اور باز لي سي جي موان لي زد جي ديالهم دي فالور نيجاتيف. دونك هنا هادي غادي نحبسوا، هذه هي الكونديسيون المهمه. كنمشيو اكس لي فاريابل اور باز اللي هما x4 و x5 عندهم سي جي موان زد جي ديالهم نيجاتيف، يعني هنا غادي نحبسوا.
دونك لا سوليسيون تروفي اي اوبتيمال. هاد الحلول اللي لقينا دابا x1 كتساوي 15 x2 كتساوي 25 x4 كتساوي 15 و x4 و x5 نول. دونك هادو هما لي سوليسيون اللي كي اوبتيميو لينا هادوك لي كونترانت ديالنا و لي زوبجيكتيف ديالنا. يعني هنا غادي نحبسوا الخدمه. يعني بكل بساطه الا كنتي في شي اكزام كيو سي ام غادي تكوشي على لا ريبونس اللي فيها هاد لو ريزولطا هذا. دونك هذا كان كل ما يخص هاد لا فيديو هادو. الا ما فهمتوش مزيان فقط عاودوا تفرجوا في لا فيديو، حيت في الاول كتكون لا ميثود صعيبه. وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي.